الاستراتيجية اللي أقوم بها أنا بدراسة آه، الأوضاع السياسية والاقتصادية والمراحل اللي بتمر فيها. ممكن نعدل بعض الأمور، لكن ليس تعديل جذري على الأمور اللي طرحناها قبل فترات السابقة خلال الأعوام اللي فاتت، وهي ليس تعديل جذري، ولكن بعض الأمور وبعض الأدوات تتغير دائما حسب المعطيات السياسية والعسكرية التي تجري في المنطقة. راح نستذكر أول شيء أمر هام للغاية، بدنا نرجع لثورات الربيع العربي. طبعا انطلقت الثورات الربيع العربي من تونس وامتدت إلى ليبيا، مصر، اليمن، وهكذا إلى أن وصلت إلى سوريا وقتها، وتوقفت في سوريا، وكانت المحطة الأخيرة تقريبا لقطار التغيير اللي جاء إلى المنطقة. طبعا اللي حصل في سوريا أمر طويل إنه نقدر نذكره، لكن إحنا بدنا نتحدث ببعض الخطوط العريضة. اتفقت الدول العالمية، وهذا بقوله بكل وضوح، اتفقت الدول العالمية كلها على أن يتوقف قطار الربيع العربي في سوريا. وهذا القطار كان مرسوم له طريق مختلف تماما عن اللي شايفينه نحن حاليا. كان الأساس فيه أنه يقوم جمع كل المتطرفين الموجودين في العالم كلياته في البقعة الجغرافية ما بين سوريا والعراق، ويتم التعامل معها. وطبعا كان الهدف الأساسي هو القضاء على كل الأقليات اللي موجودة في سوريا. نعم، كان القضاء على كل الأقليات اللي موجودة في سوريا تقريبا والعراق. أول أقلية تم تقريبا الهجوم عليها كانت الأقلية اليزيدية في شنغال. احنا نتذكر لما تم التحضير لهذه المرحلة جاءت الأوامر للجيش العراقي اللي كان المالكي وقتها رئيس وزرائها بتسليم أفضل أنواع الأسلحة الأمريكية في الموصل إلى داعش وقتها، وبمسرحية كانت جدا هزيلة وتافهة حتى أمام نظر العالم كلياته. ينسحب الجيش العراقي بآلاف المقاتلين أمام 250 إلى 260 داعشي فقط هجموا على الموصل وقتها. كانت الخطة كالآتي، وكانت تركيا شريك فيها، عشان تعرفوا كانت تركيا شريك فيها، أنه كل القوى الراديكالية اللي هم بحسب مفهومهم، طبعا مفهوم الإرهاب هنا يختلف من دولة إلى دولة، من مفهوم إلى مفهوم، وحتى كان الخطة كالآتي، أنه ينزل كتير من الكرد في جبال قنديل يقاوموا هؤلاء الراديكاليين ينتصرون على الكرد، ويتم القضاء على الكرد بشكل شبه نهائي في سوريا. وهذا كانت الخطة اللي مرسومة. وشحنا احنا بأحداث كوباني كيف قبلها أيضا تركيا لم تتدخل أبدا. ليش؟ لأنه كانت تركيا على يقين بأنه داعش سينتصر على الكرد وسيأخذ المنطقة كلياتها. فكنا نشوف أنه ما ضل غير 100 كيلومتر تقريبا، أو 100 متر مربع عفوا، في كوباني. وكل يوم كان يطلع أردوغان ويقول كوباني اليوم تسقط، كوباني غدا سوف تسقط، كوباني ساقطة لا محالة، ومنتهي هذا الموضوع. إلا أن تم تغيير المعادلة بشكل كبير جدا، والقوى الكردية اللي كانت موجودة أبدت مقاومة هائلة إلى أن لفت أنظار الغرب وقتها. والأتراك كانوا ما بيتدخلوا نهائيا، لأنه خلاص ما موكلين المهمة إلى مين؟ إلى الدواعش اللي جايين ويغيروا خارطة المنطقة ويقضوا على كل الأقليات اللي تقريبا موجودة. يعني وكان الهدف من الدواعش أن ينتقلوا بعد ما يسيطروا على البترول ويسيطروا على المناطق الكردية، ويتم القضاء على الأقلية الكردية بشكل كامل، بينتقلوا إلى المناطق الأخرى في الساحل وغيرها، ويتم القضاء على الأقليات الثانية اللي كانت موجودة. وهذا كانت الخطة العالمية
للمنطقة كلياتها. وشفنا نحن أيضا أول ما انطلقوا ما راحوا على بغداد ولا توجهوا إلى قتال الشيعة كما كانوا يروجون بالكلام هذا، لا، راحوا على أهم وأقل أقلية موجودة، هي الأقلية اليزيدية اللي كانت موجودة في شنغال. وهذا كان ال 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 الخطة تبعيتهم الأساسية، ينتقلون إلى شنغال وبعدين ينتقلون إلى الأقليات الأخرى لحتى يقضوا عليها بشكل كامل. هاي خطة عالمية كانت مرسومة للمنطقة كلياتها من دون ما نناقش فيها نهائيا. وأعتقد أنه شاطرني الرأي أغلبية الأخوة الموجودين في اللايف الآن. طبعا تطورت الأحداث وأبدو الكرد مقاومة كبيرة جدا، لفت نظر الغرب لأنه ما كانوا موضوعين في الخطة المستقبلية لرسمة الشرق الأوسط الجديد. بهي حقيقة الخطة تغيرت في 2016. حتى الأمريكان والتحالف الدولي دعموا الدواعش بالبداية لقضاء على آخر جيب موجود في كوباني. وبتتذكروا قصة إلقاء الأسلحة وقالوا بالغلط نحن بعتناها وكذا، ووقعت بأيدي الدواعش قبل لما فتحوا المظلات وألقوا السلاح. وسقط هذا السلاح كلياته بإيد الدواعش قبل ما يسقط بإيد القوى الكردية اللي موجودة. لكن أيضا استطاعت القوى الكردية المقاومة، تم إرسال أسلحة بشكل آخر عن طريق الميت التركي أيضا بشكل كميات كبيرة جدا. أيضا لم يستطيع الدواعش القضاء على الكرد في منطقة كوباني. كانت كوباني هاي النقطة اللي هي الفاصلة واللي هي نقطة التحول في السياسات الاستراتيجية لدول العالمية. كانت هي نقطة التحول حقيقة. المقاومة اللي أبداها أدرك التحالف الدولي وأدركت القوى العالمية اللي بترسم مخططات للمنطقة كلها بأنه الخطة فشلت. فلذلك لابد من تغيير الأدوات، وهنا فرض الكرد نفسهم بقوة على الساحة الدولية وأصبحوا جزء من المخطط القادم على المنطقة بعد فشل الخطة اللي كانت مرسومة بجعل الخارطة السورية ونصف العراق تكون سوداء بشكل كامل. كان هناك مرسوم أنه ينطلق تحالف جديد من تركيا، وبيقوموا بمحاربة هؤلاء السود اللي دخلوا إلى المنطقة بالتخطيط منهم طبعا. لكن مشت أمريكا بنفس الموضوع أيضا، وبدأوا بجمع بعض عناصر الجيش الحر وقتها وبدعمهم وفتحوا غرف الموك وعن طريق تركيا تسليح تلك القوى ليقوموا بمحاربة القوى الإرهابية أو المحسوب على الإرهاب حسب مفهومهم واللي جابوهم هم إلى المنطقة. لم ينجح هذا أيضا، وشافوا أنه العقلية الموجودة عند هؤلاء كلها تميل إلى هؤلاء الإسلاميين. فأبلغ الأتراك بأنه المشروع تغير وأنه لا يمكن الاعتماد على هؤلاء أبدا بمحاربة الإرهاب. فاستشاط الأتراك غضبا بهذا الموضوع وقالوا لا، نحن الخطة الأساسية بالمنطقة كلها هي خطة اقتصادية طبعا، ويجب تغيير القوى الموجودة على الأرض وتسويتها وتسوية كل الطوائف اللي موجودة والقضاء عليها نوعا ما، والقضاء على الأقليات لحتى يخلقوا منطقة آمنة وبيئة آمنة لتمرير تلك المشاريع. وكانت تركيا جزء من هذا المشروع وقتها قبل 2016. لما تركيا علمت بأن الخطة تغيرت وبدأ تحالف جديد يعتمد فيه على القوى الكردية،
قامت تركيا بالتدخل بشكل عسكري في سوريا وقتها، وأول ما بدأت في منطقة الباب، بدأت في منطقة الباب وانتقلت إلى عدة مناطق أخرى. وطبعا هنا الغرب لم يستطيع إيقاف تركيا بهذا الموضوع، لأنه أساسا تركيا هي جزء من المشروع، هي جزء من المشروع، لكن المشروع تغير. وطبعا بعد 2016 ظهرت رؤية جديدة لإسرائيل بالمنطقة والمشاريع الاقتصادية في المنطقة كلها، وكانت تعتمد تلك المشاريع على إخراج تركيا من المعادلة الاقتصادية بسبب التنافس الاقتصادي وليس أي أمر آخر. فتبدلت الخطة ودخلوا الكرد في المعادلة الإقليمية المرسومة للمنطقة كلياتها، وخرجوا الأتراك تقريبا من المعادلة. فبدأ الأتراك بالتخبط السياسي، فتوجهوا إلى روسيا وقتها. شفنا إحنا كيف أنه دول الناتو ساعدت تركيا في البداية وأدخلت منظومات صواريخ باتريوت وكذا وكلها، لأنه تركيا كانت أساسا ضمن المشروع القائم في المنطقة كلها. لكن عندما تغيرت النظرة الدولية للمنطقة، قاموا الدول الغربية أو دول حلف الناتو بسحب بطاريات الباتريوت من تركيا وقتها. تركيا توجهت إلى روسيا غاضبة أنه أنتوا إذا ما بتساعدوني وما أكون أنا جزء من هذا المشروع، فأنا سوف أتوجه إلى الروس والحلف الروسي. تذكروا قصة إسقاط الطائرة الروسية وقتها وقتل السفير الروسي أيضا في أنقرة، وكانت هي النقطة الفارقة اللي فتحت العلاقات ما بين تركيا والروس وقتها، واتفاقية S-400 اللي جاءت بعدها، وكانت هي ضغط على الولايات المتحدة الأمريكية وضغط على الدول الغربية. أما العودة إلى المشروع الأساسي اللي وضعنا حجر أساسه في عام 2009، وأما أنا سوف أتوجه إلى الروس والصينيين وأغير وألخبط كل أوراقكم الموجودة في المنطقة كلها. وهذا اللي حصل، وشفنا التخبط التركي بالسياسة، توجهها إلى الروس وقبولها بأمور عديدة، وحصل اللي حصل فيه حتى لقضية أذربيجان وناغورنو كاراباخ، واللي معبر الاقتصادي اللي كانت تركيا تبتس فيه إسرائيل وتبتس فيه أيضا الولايات المتحدة الأمريكية بأنه راح نفتح المعبر هذا بدل المعبر اللي موجود ومرسوم له من داخل الأراضي السورية إلى تركيا ومنه إلى أوروبا. وكان أنه يجمع غاز روسيا ودول القفقاز ودول المتحدثة باللغة التركية أو الشبيهة باللغة التركية كلها، وينجمع في أنبوب القفقاز ويمر بمعبر ناغورني كاراباخ. وكان لابد من عملية عسكرية بالسيطرة على هذا المعبر. طبعا روسيا هنا كانت متعاونة جدا مع تركيا. احنا بنعرف أرمينيا الحليف التاريخي لروسيا، واللي هي بكل حروبها اللي وقفت ضد الدولة العثمانية كانت رأس حربة فيها الأرمن، حرب 300 عام ما بين الروس والدولة العثمانية آنذاك. وكانت كون الأرمن يعني يظنون بأن الروس لن يتخلوا عنهم أبدا مهما كان، لكن المصالح الاقتصادية بالنسبة للروس ومحاولة مداعبة تركيا وسحبها من الحلف الغربي خلاهم يضحوا بأرمينيا ويضحوا بمعبر ناغورني كاراباخ. طبعا هذا المعبر لم يكتب له النجاح إلى الآن يعني طبعا، لكن هي كانت عبارة عن محاولة ضغط على الدول الغربية، كانت عبارة عن محاولة ضغط قوية على الدول الغربية بأنه المشروع الثاني راح نستكمله. وهون شفنا احنا لما صارت الحرب الأرمنية الأذرية، طبعا الأذر يريدون الأرض هاي، يعني ما كان مهم بالنسبة لهم المعبر، لأنه أذربيجان تعتبر من أهم الدول الحليفة للولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل. وأذربيجان هي دولة شيعية،
يعني دولة غالبية السكان تبعيتها شيعة، لكن دولتهم علمانية ليست قريبة من الشيعة، وفي عداء كبير جدا ما بينهم وما بين إيران. فكانوا الإيرانيين يدعمون أرمينيا، مع أنه بالوضع الطبيعي المفروض يدعموا فيها أذربيجان. لكن إيران كانت تدعم أرمينيا المسيحية الأرثوذكسية تدعمها إيران، وأذربيجان الشيعية تدعمها تركيا. الرابط ما بين الأتراك والأذريين هو رابط كان على أساس أنه قومي، لكن هي كانت مصالح. الأذريين بدهم الأرض هاي، ما بيهمهم لا الأتراك ولا بيهمهم الرابط ما بينهم ما بين الأتراك، لكن هي صارت حجة بسبب المصالح الروسية التركية، فساعدوهم في حربهم ضد أرمينيا ونزع ذلك الممر أو الجيب اللي اسمه ناغورني كاراباخ وقتها. هلا مثل ما قلنا لكم، أذربيجان هي بالأساس دولة حليفة للولايات المتحدة الأمريكية، ومن أكبر الدول تقريبا الشرق أوسطية اللي تعتبر اللي هي حليفة وعندها علاقات مع إسرائيل، اللي هي أكثر الدول اللي لها علاقات مع إسرائيل. واستفادت من هذا الموضوع التناقض اللي موجود ما بين الأتراك، والأتراك كانوا هي عبارة عن ضغط على الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل بأنه تفتح هذا المعبر مع الروس. طبعا أحداث كثيرة ورطوا الروس الأتراك أيضا في بعض الخطط اللي موجودة في وسط إفريقيا. شفنا أنه الأتراك بعثوا مرتزقة للروس لمساعدتهم في وسط إفريقيا، وبالكاد كنا نشوف يعني أي حلف تركي قريب من الولايات المتحدة الأمريكية أو الدول الغربية، وكانوا متوجهين بشكل واضح وعميق جدا مع الروس والمصالح الروسية اللي موجودة في العالم، نكاية في الولايات المتحدة الأمريكية والغرب. بسبب إيش؟ بسبب شرق الفرات، وهذا حقيقة وحكينا عنه كثير، لأنه المعادلة تغيرت من وقتها. طبعا احنا شفنا خلال كل السنوات اللي فاتت ضغط الأتراك، وهي دولة حليفة في الناتو، على الولايات المتحدة الأمريكية والغرب عن التخلي عن شرق الفرات وقوات سوريا الديمقراطية، مع أنه هذه قوات ناشئة وبسيطة جدا وليست دولة نظامية. ودولة مثل تركيا صار لها سنوات عديدة جدا في حلف الناتو، وهي كانت واقفة يعني مع الولايات المتحدة الأمريكية في الحرب الباردة ضد الاتحاد السوفيتي. وأنا بقدر أقول لكم شيء مهم للغاية، أنه تركيا مع بابا الفاتيكان يوحنا بولس الثاني تقريبا كانوا السببين الرئيسيين لسقوط الاتحاد السوفيتي. يعني لسقوط الاتحاد السوفيتي، يعني أهمية تركيا بالنسبة للحلف أهمية كبرى جدا. يعني أحد الأسباب الرئيسية أو أحد المسقطين للاتحاد السوفيتي هو بابا يوحنا بولس الثاني، بابا الفاتيكان وقتها. وتركيا كانت الدولة الثانية اللي ساعدت في سقوط الاتحاد السوفيتي وإنهائه بشكل نهائي وتفتيته. فتخيل أهمية تركيا بالنسبة للدول الغربية وحلف الناتو والدول العالمية الأخرى اللي كانت معاها في حلف. ومع ذلك تغير هذا الحلف، وحاولت تركيا بشتى السبل أن تعود إلى الحلف وأنه تطبق المشاريع اللي كانت مرسومة بالأساس، لكن دون جدوى ولم تذعن لها الدول الغربية. ليش؟ لأن المصالح الإسرائيلية هنا تضاربت مع المصالح التركية. الإسرائيليين أصبح لديهم مصالح متضاربة مع الأتراك، مع أنه طبعا هنا بدي أجاوب على بعض الأسئلة اللي انطرحت فيها امبارح وذكرتها في أحد اللايفات، كنت طالع قسط مشان تعرفوا تردوا على بعض الناس اللي دائما تتحدث بأن إسرائيل هي حليفة للكرد، إسرائيل هي
الدولة الواقفة مع القضية الكردية. هذا الكلام كله كذب وهراء وليس له أي أساس من الصحة. عبر التاريخ لم تقف يوما من الأيام إسرائيل مع الحقوق الكردية بأي شكل، وأنا عندي الأدلة والإثباتات على كل هذا. أولا، نشأت إسرائيل في عام 1948 ونشأت تركيا في عام 1923. الدولتين ليس لهم جذور تاريخية في الأرض، بغض النظر عن النصوص الدينية والأمور اللي بيتحدثوا فيها. نحن نتحدث أقل شيء بالأمور التاريخية. الأمور الدينية، النصوص الدينية والله كانوا بني إسرائيل فيها وكذا، والأمور هاي نتركها على جنب، نتحدث في الأمور العلمية أو التاريخية. فإسرائيل هي ما كانت موجودة قبل الميلاد. خلونا نحكي على الأقل بعد الميلاد. قبل الميلاد هذا حديث آخر، لكن نحن خلينا نتحدث بعد الميلاد. على الأقل، على أقل تقدير، لم يكن هناك دولة اسمها إسرائيل أبدا. وعبر التاريخ كمان ما كان في دولة اسمها إسرائيل حتى قبل الميلاد. الدولة كانت اسمها يهودا، والدولة الأخرى اللي اسمها سامرة، وتم تزوير التاريخ وتسميتها بإسرائيل. وهي حقيقة مطلقة ما حدا بيقدر يناقش فيها، لأنه في حقائق علمية لهذا الموضوع. يعني انشقت الدولة إلى دولتين، دولة يهودا ودولة السامرة، إلى السبي البابلي اللي حصل، والسبي الثاني هو السبي الروماني، واندثرت الدولتين بشكل نهائي. طبعا انتقل اليهود إلى العالم، وانتقلوا من بابل إلى عدة دول، وتحدثت لكم عن قضية اليهود الخزر أو التركمان الخزر اللي دخلوا الديانة اليهودية وانتقلوا منها إلى دول شرق أوروبا، ومن دول شرق أوروبا انتقلوا إلى أوروبا، وأكثر دولة اللي انتقلوا فيها إلى إسبانيا. وعندما حصلت الثورة الإسبانية انتقل قسم منهم إلى دول أوروبا الغربية، وعلى الخصوص ألمانيا. والحرب العالمية الثانية اللي حصلت وراح ضحيتها كثير من اليهود. وتحدثنا عن هذا الموضوع وموضوع الصهيونية والوعود اللي أعطوها للصهيونية ولم يوفي بها الإنجليز. خلونا نرجع على الشرق الأوسط، لكن بشكل سريع مررت على بعض المعلومات اللي كنت متحدث فيها سابقا. تحدثنا عن موضوع اليهود الخزر، وقلنا هؤلاء هم أغلبيتهم اللي موجودين في إسرائيل الآن، الأشكناز، هم من أصول تركمانية، يهود خزر بالأساس. تذكروا هاي الحلقة أو عدة حلقات طرحتها بهذا الموضوع. فيعني اللي بيحكم في إسرائيل بالأساس هم من القومية التركمانية. وتحدثنا أيضا عن النظام اللي موجود في إيران، وبأنه النظام اللي موجود في إيران أيضا علي خامنائي وغيره أيضا هم من الأذريين، اللي هم بالأساس أيضا نفس القومية كقومية. وهلا اتركوا لنا الدين على جنب، نحن نتحدث هنا عن القومية، نفس القومية تماما بالنسبة لليهود اللي بيحكموا إسرائيل الآن. وتحدثنا أيضا أنه المتحكم في إيران هم اليهود الخزر، يهود أصفهان هم اليهود الخزر اللي بيتحكموا في إيران. وقلنا لكم بكل وضوح أيضا، وشفتوا فيديوهات كتير وصور لقادة إيران وعلى رأسهم أحمدي نجاد، بأنه بالأساس هو يهودي خزري. وطلعنا صورة جوازه، وطلعنا كتير من المعلومات على هذا الموضوع. يعني نظام الحكم اللي بيحكم في إيران، والنظام اللي بيحكم في إسرائيل، والنظام الحكم اللي يحكم في تركيا هم قومية واحدة، هم من قومية واحدة، لكن من أديان مختلفة، مشان نرجع للفكرة وتفهموا الموضوع شو المقصود فيه. جانا نتحدث بهذا الموضوع، جاني تقييد معليش،
معلش أنا راح أكمل الموضوع لأنه راح ينزل على اليوتيوب بعدين. فاللي بيظن أنه إسرائيل مع الكرد هو واهم. في عام 1948 أعلنت إسرائيل دولة مستقلة. أول دولة وقفت مع إسرائيل ومدتها في السلاح مين هي؟ أول دولة وقفت مع إسرائيل ومدتها بالسلاح، ولولا ذلك السلاح ما كانت إسرائيل تعيش. تركيا؟ لا لا، مش تركيا، مش تركيا، انتوا غلطانين. هي كانت الاتحاد السوفيتي، الاتحاد السوفيتي الشيوعي. أول دولة قامت بالاعتراف بإسرائيل ومدها بالسلاح للولايات المتحدة الأمريكية كانت حليفتها، ولا بريطانيا كانت حليفتها، ولا فرنسا، وكانوا كل الدول يتحفظون بمساعدة إسرائيل بالسلاح. لولا الاتحاد السوفيتي وقتها، لولا الاتحاد السوفيتي، مو روسيا، يعني كان الاتحاد السوفيتي متشكل في 48، لولا الاتحاد السوفيتي ومد الكتائب اليهودية اللي موجودة هناك بالسلاح ما كان هل موجود دولة اسمها إسرائيل إطلاقا. فاللي بيجي وبيعيب بيقول لك الأكراد يساريين، ما أنت لولا الشيوعيين ما كان عندك دولة اسمها إسرائيل. لولا الشيوعيين ما كان عندك دولة اسمها إسرائيل. وهلا هون أيهما أبشع، الشيوعية أم اليسارية؟ طيب، ظل الاتحاد السوفيتي الشيوعي يدعم إسرائيل سنوات عديدة قبل أن يحصل الحلف ما بينه وما بين الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا وبريطانيا، بدليل أغلب المهاجرين اللي موجودين في إسرائيل حتى الآن هم من دول الاتحاد السوفيتي. الاتحاد السوفيتي قام بتهجير أغلب وتقديم كل المساعدات لأغلب اليهود اللي كانوا منتشرين في كل دول الاتحاد السوفيتي. وعمل الاتحاد السوفيتي على تغيير ديموغرافي كبير جدا في إسرائيل. ولولا مساعدة الاتحاد السوفيتي ونقل كل اليهود أو ذو الأصول اليهودية اللي هم ما إسرائيليين بالأساس، هم خزر، ونقلتهم إلى إسرائيل، لما كانت إسرائيل موجودة ولا كان عندها الشعب هذا كلياته. فاللي بيعيف على الحركة التحرر الكردية بأنها فترة من الفترات استعانت بالفكر اليساري لتحقيق أهدافها القومية، بسبب أنه المنطقة كلياتها كانت عدوة للقضية الكردية. ليش عدوة للقضية الكردية؟ لأنه تركيا كانت حليفة الغرب وفي حلف الناتو. العراق أيام أحمد حسن البكر وقبلها من عبد الكريم قاسم ومحمد عارف أيضا قبلها كان حليف للولايات المتحدة الأمريكية والدول الغربية وحلف الناتو. شاه إيران كان شرطي بريطانيا وقتها، وكان من أكبر أحلاف الحلف الغربي آنذاك. حتى سوريا قبل حزب البعث كانت حليفة للولايات المتحدة الأمريكية. فكانوا كل محتلين أرض كردستان هم حلفاء للدول الغربية وحلفاء لحلف الناتو تقريبا. وقبل حلف الناتو، قبل ما أن يتشكل حلف الناتو، كان هناك حلف اسمه حلف بغداد، واللي كانت فيه بريطانيا والولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل وكل الدول العالمية المعادية للاتحاد السوفيتي. وتحول ذاك الحلف في المستقبل وتطور إلى أن أصبح هذا الحلف اسمه حلف الناتو. فمن الطبيعي كل الحركات والأحزاب الكردية وقتها أنه تتوجه إلى أعداء، حتى ولو كان فكريا، إلى أعداء الكرد، واللي هو كان متمثل في حلف وارسو وقتها. وهذا أمر طبيعي أنه كل الأحزاب الكردية، لأنه ما لقت أنه لو عملت أحزاب يمينية والأحزاب اليمينية تكون
موالية للغرب لن يهتموا فيها، لأنه إيش الدول اللي موجودة اللي محتلة الأراضي كردستان جميعها كانت حليفة للدول الغربية، وموضوع حكامها كلهم من الدول الغربية، فمن الطبيعي جدا نحن أن نتحول نوعا ما إلى اليسارية. طبعا بالأدلة التاريخية مع ذلك لم يدعمنا الاتحاد السوفيتي بأي مكان. الاتحاد السوفيتي لم يدعم القضية الكردية ولا الأحزاب اليسارية الكردية نهائيا، وهناك فرق كبير جدا ما بين الأفكار اليسارية، أنك تنشئ أحزاب على الأفكار اليسارية، وما بين الشيوعية. الشيوعية هي التي صنعت إسرائيل، الشيوعية هي التي صنعت إسرائيل، عشان نكون واضحين بهذا المفاهيم. أما بالنسبة لنا نحن الشيوعية كانت هي سبب سقوط أغلب الثورات الكردية اللي كانت موجودة. أعطيكم مثال: جمهورية مهاباد اتفق ضدنا الشيوعيين ويهود أصفهان، وما كانت إلا السبب في إسقاط جمهورية مهاباد بالأربعينات القرن الماضي. في ثورة عام 1975، مع أنه الملا مصطفى البرزاني زار إسرائيل في ستينيات القرن الماضي واتفق مع الإسرائيليين على إيش؟ دعم قضية الشعب الكردي في العراق وقتها، لكن الإسرائيليين غدروا بالملا مصطفى البرزاني، وهم كانوا سبب اتفاقية جزائر عام 1975 اللي حصلت وأنهت الثورة الكردية، وأعطوا يد العون كلية لصدام حسين. كان صدام حسين وقتها رئيس الوزراء العراقي بعهد أحمد حسن البكر، وهنا حصل الاتفاقية لدرجة أنه صدام حسين تنازل عن شط العرب للإيرانيين مقابل قمع الثورة الكردية وإسقاط ثورة الملا مصطفى البرزاني وقتها. وكانت إسرائيل ويهود إيران هم المشرفين على العملية هاي كلياتها. طبعا في 79 سقط الشاه، لأنه الاتحاد السوفيتي حاول أنه يرد على الولايات المتحدة الأمريكية في أفغانستان بثورة شيوعية في إيران، لكن الغرب استدرك الموضوع وحولوها من ثورة شيوعية إلى ثورة دينية. واللي ساعد بهذا الموضوع أيضا يهود أصفهان والإسرائيليين، اللي مكنوا الخميني من استلام الحكم في إيران، وأرسلوه بطيارة خاصة من فرنسا إلى طهران وقتها وسلموه الحكم. وخرج الاتحاد السوفيتي أيضا مهزوم من إيران وقتها، كما كان مهزوم في أفغانستان. مشان نكون نحن واضحين ونعيد التاريخ، وتقدروا ترجعوا لكل المراجع التاريخية لتجدوا هذا الكلام من صحته أو عدم صحته. طبعا سقطت الثورة الكردية في عام 1975 إلى أن استلم صدام حسين الحكم، وبدأ الغرب في دعم صدام حسين ضد إيران، لأنه صدام حسين أحس بأنه إيش؟ تنازل عن شط العرب مقابل القضية الكردية ما بتنحل في العراق، وما يعطي حكم ذاتي حقيقي للكرد في العراق، وتعاون مع إسرائيل والإيرانيين، فافتعل الحرب مع إيران لاستعادة شط العرب. واستمرت الحرب هاي 8 سنوات، وكلياتكم تتذكروا قضية إيران جيت، الفضيحة اللي حصلت وكشفت أمرها بأنه إسرائيل كانت تدعم الخميني عن طريق الشركات اليهودية اللي موجودة في العالم بقضايا فساد وأسلحة كبيرة جدا ضد صدام حسين، وكانت تدعم صدام حسين بنفس الوقت. طيب، مر الوقت مرة أخرى ودخل صدام حسين الكويت، وخرج عن إطار اللعبة، فقرر العالم الغربي التخلص من صدام حسين. حصلت انتفاضة كردية في عام 1990،
ورأى الغرب أنه تجميد تلك الانتفاضة لسنوات عديدة إلى الآن، إلى وقت بناء الشرق الأوسط الجديد ومن ثم تفعيلها. طبعا لما جاءوا بالرايات السود وعلى أساس هي تقود المنطقة كلها بإعادة رسم الخرائط فيها، وفشل هذا المخطط، أعلن الكرد عن استفتاء. قام مين أول من دعم هذا الاستفتاء؟ هي إسرائيل. وبدأوا الخامات الإسرائيليين بزيارة كردستان العراق وحثوهم على الاستفتاء، مع أنه كل دول العالم نصحت الكرد بعدم إقامة الاستفتاء. وشفنا نحن قبل الاستفتاء بيومين كان الوزير الخارجية الأمريكي موجود في كردستان العراق، وهم بيقولوا لهم كل العالم عم بيقولوا لا تقودوا الاستفتاء إلا دولتين كانت تشجع على الاستفتاء بشكل كبير جدا: إسرائيل وأردوغان. إسرائيل وأردوغان اثنيناتهم كانوا يحثوا. بعدين انقلب أردوغان، بعدين ظهر الوجه الآخر لأردوغان وشكل آخر. وهاي كانت مؤامرة لإسقاط إقليم كردستان العراق بشكل نهائي ما بين إسرائيل وما بين تركيا. فظن الكرد وأي حدا محلهم كمان أنه إسرائيل معاك وهي اللي تحكم العالم وكلياته، وبيسرسلوا لهم تطمينات ما في مشكلة وكذا، أنتم قوموا بالاستفتاء. وبعد ما هاي ستضطر الدول العالمية مجبرة لأنه عيب وكذا وهذا استفتاء شعبي، وأنه سيكونون مرغمين لما قمتوا بالاستفتاء وتطلع الوثيقة هاي. ما بيقدروا الدول العالمية بيقولوا لكم انتم مثلا الغوا هذا الاستفتاء، لانه هذا استفتاء شعبي، هذا استفتاء اخلاقيا لا يجوز. فانتم هيك كسبتوا الرأي العالمي، وما يقدر الرأي العالمي بغيره هاي المعادلة. وهي كانت خطة خبيثة جدا من إسرائيل بهذا الموضوع. طبعا الكرد صدقوا هذا الموضوع واستمروا بالاستفتاء. هنا ما بدي أقول هذا الاستفتاء غلط ولا صح، هذا الاستفتاء أكبر صح قام، لكن أنا هنا بكشف المؤامرة اللي حصلت. بعدها شفنا الدول الغربية بتحرك ألذ أعدائها ضد الكرد، اللي هو قاسم سليماني والأذرع الشيعية. أنتم مو شايفين عدوة إسرائيل مين؟ مو الأذرع الشيعية الآن وقاسم سليماني وقادتهم وكذا وكلياتهم. ليش تركوهم بكل بساطة يهجموا على كردستان وقتها، وأخذوا كركوك وأخذوا المناطق الثانية كلها؟ مش صحيح. مين اللي هجم على كركوك وأخذها ومناطق 140 كلياتها؟ أليس الحشد الشعبي بقيادة قاسم سليماني، اللي هو ألذ أعداء إسرائيل وأعداء الولايات المتحدة الأمريكية واللي اغتالته أساسا أمريكا بعدين؟ الآن أنتم تشاهدون أنه يظهر بعض الإعلاميين الإسرائيليين أو بعض الشخصيات، سواء كانت أنا بحكي على مستوى إسرائيل، لا أحكي على هؤلاء الدروز اللي عاملين حالهم إسرائيليين، مو على هدول أنا بحكي على الإعلاميين مثل إيدي كوهين، الإعلاميين، ويذكرون في أنه الكرد يعني حلفائهم. وشفنا نحن هذا أودي كوهين نفسه، هذا قام بأكبر حرب خاصة
في فترة الرفرندوم على الكرد، اللي كان هو بيطلع العلم الكردي، واللي بيطلع إنه دولة إسرائيل معانا، وهو لا يمثل أي شيء في دولة إسرائيل، هو عبارة عن مذيع إعلامي لعب دور خبيث جدا في الحرب الخاصة على الكرد، اللي كان دائما بالمظاهرات الكردية وفي تل أبيب مع الجالية الكردية الموجودة في إسرائيل أو في أوروبا، وشايل العلم الكردي معاهم، ونحن مع دولة كردستان وكذا، وخلى الشعب الكردي تقريبا كله يتعاطف معاه، لأنه لعب على عواطف الشعب الكردي، وظنوا أنه دولة إسرائيل من خلال كم إعلامي موجود أنه هم مع الشعب الكردي ومع قضية الشعب الكردي. وهي كانت من أخبث أنواع الحروب الخاصة اللي حصلت على الكرد حقيقة. شوفوا، بدي أعطيكم بعض الحقائق. أول دولة اعترفت بإسرائيل، أول دولة إسلامية اعترفت بإسرائيل هي تركيا، أول ما أنشئت. أكثر دولة متعاونة عسكريا وبيناتهم اتفاقيات عسكرية واقتصادية هي تركيا. إسرائيل كل الطيارين تبعها كانوا يتدربوا بالأجواء التركية، لأنه الأجواء الإسرائيلية ضيقة وقصيرة، وكان وقتها سوريا عندها صواريخ سام 7 ومصر كان عندها صواريخ سام 6 وسام 7، وكانت الأجواء ضيقة جدا بالنسبة لهم، وكانت إسرائيل كل طياراتها تتدرب وكل جيشها يتدرب في تركيا. كل أنواع الأسلحة اللي حابة إسرائيل تستخدمها أو تجربها كانت تجربها علينا نحن الكرد في جبال قنديل، وهي حقيقة. أكبر دولة ساهمت في بناء المستوطنات في إسرائيل هي الشركات التركية من إسمنت وحديد وغيرها. أكبر تبادل تجاري، ومع أنه كانت القطيعة بالنسبة لإسرائيل مخنوقة من كل الدول الجوار، ولا يوجد أمامها أي منفذ، حتى البحر في وقت من الأوقات كانوا العرب فيه أقوياء نوعا ما، كان في صعوبة أنه إسرائيل حتى عن طريق البحر يجيها إمدادات بشكل كبير جدا. كانت تركيا فاتحة كل الخطوط مع إسرائيل وتدعمها. لولا تركيا ما كانت استمرت إسرائيل. اللي أنشأ إسرائيل هو الاتحاد السوفيتي، ولولا تركيا لما كانت هناك دولة اسمها إسرائيل. وما بننسى أيضا الخلفاء أو السلاطين العثمانيين اللي أساسا تنازلوا عن أراضي لليهود قبل حتى سقوط الدولة العثمانية. قبل الدولة العثمانية سلاطين باعوا الأراضي لأغنياء اليهود. طبعا اليهود كانوا مسيطرين على بلاط الحكم في الدولة العثمانية في آخر 100 عام، خصوصا اليهود اللي جاءوا من إسبانيا، اللي يسمونهم يهود الإيش؟ يسموهم يهود الإيش؟ لا، مو الضولمة، الدونمة، مو الضولمة، دونمة، يهود الدونمة، اللي كانوا مسيطرين على كل الدولة العثمانية وقتها، واللي استطاعوا شراء أراضي كتير من السلطان العثماني وتنازل أيضا لبعض الأراضي وقتها. وأنشئت إسرائيل بيد يهود الدونمة والعثمانيين بالأساس، اللي مهدوا الطريق لحتى اليهود يتمكنوا ويزيد عددهم بشكل كبير في إسرائيل، وهي حقيقة. إنجلترا ما كان لها دور، إنجلترا فقط أعطت وعد بالفور. إنجلترا فقط أعطت وعد بالفور، وأنا شرحت في محاضرة عميقة جدا أنه عندما قامت الثورة العربية ضد
الدولة العثمانية الإنجليز دعموا شريف حسين، ووعدوا الشريف حسين بأنه الدول العربية كلها تصبح إمارة عربية. الحركة المرابية العالمية هي مولة الحرب العالمية الأولى، وكانت موعودة بأنه يعطوهم دولة إسرائيلية في الأرجنتين أو فلسطين. وقتها عندما انتهت الحرب العالمية الأولى وسقطت الدولة العثمانية، الإنجليز لم يستطيعوا بإيفاء بوعودهم للحركة الصهيونية، ولم يستطيعوا بالوفاء بوعودهم للشريف حسين أيضا، فقسموا الدول العربية وخلوا أبناء الشريف حسين ملك على كل دولة، يعني مثل الملك غازي والملك فيصل والملك كذا، وحتى المملكة الأردنية أبناء عمومة المملكة الأردنية الهاشمية، وإلى الآن ملك المغرب أيضا من العائلة الهاشمية الشريفة، من عائلة الشريف حسين. فتم تقسيم الدول العربية، ومصر أيضا نفس الشيء، تقسيمها وتوزيع على عائلة الشريف حسين، أولاده وأبناء عمومته. هنا غضبت الحركة الصهيونية بشكل كبير، فافتعلت الحرب العالمية الثانية اللي راح ضحيتها 6 مليون يهودي، لحتى استطاعت أن تنتزع إسرائيل. وأنا حاكي هذا المواضيع كلها، أنا حبيت فقط أعطي هاي المعلومة لحتى تعرفوا أنتوا إذا جاكم أصلع جديد وقال لكم أنه أنتوا يساريين وأنتوا غيرتوا موضوعكم وأنتوا خرجتم خارج اللعبة الدولية، مش هتعرفوا تجاوبوه، بتقولوا اللي أنشأكم الشيوعيين واللي أقام دولتك هم الشيوعيين. فإذا كنت تعيب علينا بأننا بفترة من الفترات التاريخية كنا نحن يساريين، فأنت كنت على أبشع بكتير. اللي أنشأ دولتك هم الشيوعيين، ولولا الشيوعيين لما أنشئت دولة اسمها إسرائيل. عشان تعرفوا تجاوبوا. وطبعا كل النقاط هاي اللي حدثت فيها تقدروا ترجعوا فيها للمراجع العلمية سواء على الانترنت، وتتأكدوا منها وتدرسوها بعمق أكتر، لأنه هون نحن ما بنقدر نتحدث بأي موضوع موسعا بشكل كبير جدا. يعني أنا معناته لازم الحلقة تكون كلها على نشأة إسرائيل وفقط دعم الاتحاد السوفيتي لها. فلذلك بدي ساعات طويلة جدا أني ألقي محاضرة فقط على موضوع بسيط جدا، وممكن ما أنتهي بساعات أيضا، لأنه المسألة مسألة طويلة جدا وفيها أحداث تاريخية كبيرة جدا أيضا. لكن أنا بعطيكم مثل ما بيقولوا العناوين، إذا حبيت تروح تتابع وتكمل. ونحن إذا انتهينا من المسائل السياسية في مرحلة معينة نقدر نرجع لهاي الأمور كلها ونرجع ندرسها بشكل أعمق أكثر. هذا الموضوع. طبعا بدنا نرجع على المشروع اللي تحدثنا عنه في الشرق الأوسط. طبعا المشروع مثل ما قلنا لكم مشروع كان بالشكل اللي طرحناه، لكن المشروع تغير بعد 2016. تغير بعد 2016 ليش؟ أول شيء ظهور قوة جديدة اللي هي القوة الكردية وإثبات جدارتها على الأرض. كانوا الأتراك دائما يوهمون الإسرائيليين ويوهمون يعني اليهود ويوهمون الغرب بانتهاء كل القوميات وتحولهم إلى أتراك. فاكتشف الغرب بأنه هذا الكلام اللي كانوا بيقولوه الأتراك غير صحيح. هذا الكلام غير صحيح، وظهرت قوة جديدة على الأرض ممكن تلخبط كل المخططات الغربية اللي موجودة في المنطقة، وخصوصا المشاريع الاقتصادية. لذلك تم تغيير المعادلة نوعا ما. طبعا مثل ما قلنا لكم الأتراك زعجهم هذا الموضوع، تغيير المعادلة في المنطقة ليس لصالحهم أبدا. هنا إسرائيل أيضا
بالنسبة لجشعها وطمعها ما قبلت أنه الأتراك يكونوا شركاء معهم اقتصاديين في المنطقة، لأنه الخطة كانت بأن تكون تركيا وإسرائيل الاثنيناتهم هم اللي يقودون مشروع الشرق الأوسط الجديد. وحقيقة هاي أنه الأتراك اسطنبول تتحول إلى مركز اقتصادي هام، وأيضا إسرائيل تتحول إلى المركز الإداري الذي يحكم الشرق الأوسط الكبير أو الجديد في المنطقة كلياتها. لكن الإسرائيليين كانوا جشعين وقالوا لك ما دام ظهر قوة كردية، لا نحن نفكك تركيا ونفكك إيران، ونحن بنكون المركز الإداري، ونحن نكون المركز الاقتصادي أيضا لمدينة نيوم اللي يتم إنشائها، وإحنا اللي راح نكون نشرف على شرق أوسط جديد اللي يكون كونفدراليات، والمركز الإداري بيكون موجود عندنا. الأتراك هنا خرجوا من المعادلة بشكل كامل، وتغيرت وجهة المشاريع الاقتصادية إلى مكان آخر. حاول الأتراك بكل الأشكال أنه يعيدوا المشروع القديم ويكونوا هو جزء منه، لكن دون جدوى إلى الآن، إلى آخر تليفون حصل ما بين ترامب وأردوغان، وراح أتحدث لكم بعد شوية عنه أيضا. فالخطة الآن إعادة خلق القوى الظلامية مرة أخرى في العراق. عشان نتحدث في العراق، إعادة خلق القوة الظلامية مرة أخرى في العراق للانطلاق بمشروع جديد في المنطقة. شوفوا تغير اللاعبين على الأرض. تم استبدال بشار الأسد بأبو محمد الجولاني اللي هو قائد أحد التنظيمات الإرهابية الراديكالية اللي كانت موجودة أساسا على قوائم الإرهاب، ويتم الآن تلميعه وغسله وتجفيفه مرة أخرى وتقديمه للعالم بشكل مختلف من اللي كان عليه. شايفين انتوا على الحدود اللبنانية شو اللي عم بيصير الآن؟ سيتم بالمرحلة القادمة ضرب القوى الراديكالية السنية بالقوى الراديكالية الشيعية، وخصوصا على الأرض العراقية. يعني راح يظهر تنظيمات جديدة في العراق، وراح تكون بداية انطلاق مرحلة جديدة هامة. كل المخططات عم تمشي لتقسيم المنطقة، وهي حقيقة. شوف الدستور اللي طلع، القوى العسكرية اللي عم تتشكل الآن، وتركيا راح تاخذ وسط سوريا. يعني هذول اللي تدربهم جولاني وما جولاني وغيره. الروس بالساحل، الجنوب ياخذوا إسرائيل، شرق الفرات بإيد التحالف الدولي وعلى رأسهم الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا. الآن راح تبلش العقوبات على الحكومة العراقية اللي موجودة، اللي هي بالأساس الملف هذا كلياته أجل إلى عهد ترامب. كان بعهد بايدن، وشفنا نحن السفيرة الأمريكية شو كان اسمها، بلودوسكي، السفيرة الأمريكية اللي كانت تتصارع مع الحكومة العراقية الفترة اللي فاتت، وكاد أن يكون هناك ضربة أمريكية للأذرع الشيعية اللي موجودة في العراق، لكن المشروع تم تأجيله. رومانسكي، شكرا. تم تأجيل المشروع كلياته وتحويله إلى عهد ترامب.
العراق ذهب إلى كارثة كبيرة جدا خلال الفترة القليلة القادمة. طبعا الآن بدأت الضربات على اليمن. مجرد ما ترامب يدخل في المرحلة الثانية بالنسبة للعراق راح يكون هناك تغيير شكل وخارطة العراق. طبعا تركيا تقدم نفسها البديل لإيران في العراق، وحاولت كتير عن طريق إقليم كردستان، واستبقت الأمور بإدخال جيشها إلى كردستان العراق، وعم تتهيأ بأنه هي تكون البديل القادم لإيران في العراق في حال تم إخراج الإيرانيين من العراق وإنهاء إيران كدولة. وهذا ما سنتحدث فيه غدا. أعتقد ساعة ونص من الحديث الآن، هي محاضرتين بالعادة. غدا سنتحدث بعمق أكبر عن الأهداف التركية في العراق، وهل ستنجح تركيا بأن تكون بديل عن الإيرانيين في العراق، أم ستفشل. كل الحب والاحترام لكل الأخوة اللي كانوا موجودين معانا. احنا ممكن نكمل في موضوع آخر. أنا راح أخذ آرائكم شوي كمان، لأنه الحلقة بتصير طويلة كتير، ما بقدر أنزلها على اليوتيوب، يعني كانت أطول من هيك. فساعة، ساعة ونص يعني مقبول، لأنه إذا كملت هلأ راح تصير طويلة جدا، ومن الصعب إنه ننزلها على اليوتيوب وقتها، وراح يكونوا جماعة اللي بالداخل آه في بيناتنا مشكلة، يعني راح يصير. راح أعمل أجزاء أطلع بالنهار أيضا نحكي فيها، ونحكي بالكردي قسم منه، وبعدين نرجع بالمساء نطول أكتر. أنتوا عم تطلبوا مني 100 محاضرة في حلقة واحدة، وهذا أمر صعب جدا. فساعة ونص أي محاضرة، ما أعتقد أنه أي محاور في العالم أو محاضر بالعالم قادر أنه يعطي ساعة ونص متواصلة مع بعض. راح نحط أغنية وبعدين نتحدث عن الاتصال اللي حصل ما بين ترامب وأردوغان. بس آخذ دقيقة 5 دقائق. مترجم دركة، مترجم دركة.
بالنسبة لموضوع الشيباني، فرنسا أقنعت الاتحاد الأوروبي م بسرعة إنه الشيباني لازم يحضر المؤتمر. كان المؤتمر راح ينعقد بحضور الجولاني، فوقّفوا الجولاني ووقّفوا الشيباني، لكن فرنسا قالت لأ، خلّينا نجيب الشيباني، وضغطت على الاتحاد الأوروبي وجابوا الشيباني. هلّأ راح ندخل بالجزء الثاني من الحلقة، وأنا قصدًا ما قلت في جزء تاني مشان هدول الوسخ يطلعوا من اللايف. طبعًا قبل فترة حكينا عن موضوع هام راح أذكركم فيه، موضوع الطائرات المسيرة التركية وسقوطها والخسائر الكبيرة اللي راح تتعرض لها تركيا. أصبحت الآن التقارير تطلع بشأن هذا الموضوع. خلونا نقرأ هذا التقرير اللي نشرته شبكة دارا نيوز. الطائرة المسيرة التركية الأعلى ارتفاعا في التحليق والأغلى سعرا أصبحت مجرد قطعة خردة. ما السبب؟ مقاتلين للحرية وجدوا حلا لإسقاط الطائرة المسيرة التركية الأعلى ارتفاعا في التحليق والأغلى سعرا، وهي طائرة أكينجي. طائرة أكينجي المسيرة يمكنها التحليق بارتفاع 40 ألف قدم، أما بيرقدار يمكنها التحليق بارتفاع أقصى 27 ألف قدم. مع إسقاط طائرة أكينجي التي تحلق بهذه المسافات العالية جدا، يؤكد أن إسقاطها تتجاوز بكثير مدى أنظمة الدفاع الجوي المحمولة على الكتف، وأن هناك تقنيات جديدة طوروها مقاتلين الحرية. طائرات أكينجي هي أغلى طائرات تركية مسيرة، تكلفتها أعلى ب4 أضعاف من البيرقدار. طائرات أكينجي أخذت اسمها من الوحدات العسكرية التي استخدمت أساليب الكر والفر في الإمبراطورية العثمانية، وكان رمزا للحكم العثماني الجديد للحاكم العثماني الجديد أردوغان، ولكنها تحطمت بعد 3 سنوات من اختبارها. والاثنين 16 آذار 2025 تم إسقاط طائرة مسيرة تركية نوع إكنجي في قرية صوفيان بقضاء دوكان بالقرب من قنديل في إقليم كردستان. خسائر فادحة للقطاع العسكري التركي. تراجع مبيعات المسيرات التركية في الأسواق العالمية، فبعدما حققت تركيا في عام 2020 ما لا يقل عن 11 مليار دولار من المبيعات للأسلحة، عادت وسجلت أرقام متدنية لتسجل فقط 6 مليار، أي انخفضت الأرباح ما يقارب إلى النصف. إسقاط المسيرات التركية دفع دول عديدة لإعادة النظر في صفقات شراء المقاتلات المكلفة. طبعا هنا في فيديو أيضا بوضوح مسألة التغير التكنولوجيا ومسألة تغير القواعد العسكرية. بعد ما شفت فيديوهات للجيريلا كيف تقوم بعمليات نوعية ضد الجيش التركي في جبال قنديل، ووقتها قلت لكم المعادلة العسكرية تغيرت بشكل كبير، وأنه هذا راح يدفع الأتراك إلى التراجع بشكل كبير عسكريا، وهذا أمر هام للغاية. أولا المكان والتوقيت. قبل كانت قوات الجيريلا لا تهاجم في الشتاء وأثناء يكون الثلوج منهمرة بشكل كبير، لأنه كانت تعيق حركتهم. وكان وقتها بالنسبة لقوات الجيريلا
وقت سبات، يعني هي المحافظة على النفس والبقاء على قيد الحياة، هو كان أكبر أهداف المقاتلين اللي كانوا موجودين، وهي حقيقة كانت. الآن عم نشاهد عمليات نوعية في أوقات كانت سابقا صعبة جدا على قوات الجيريرا. نوعية الأسلحة المستخدمة وهذا أمر هام للغاية. بنشوف نوعية الصواريخ الحرارية التي يتم إطلاقها، والتكنولوجيا إسقاط المسيرات والطائرات، وهذا أمر هام للغاية. هناك تقدم هائل على المستوى العسكري، وهذا راح نشوفه خلال السنوات القادمة، راح تسوي فوارق كبيرة جدا، وهذا راح يكلف تركيا مئات الملايين الدولارات. أنا ما بقول عشرات الملايين، مئات الملايين، يعني مليارات عديدة جدا. من وين جايبينه؟ من وين ما يجيبوه. هاي المعلومات ما حدا بيعرف منين جايبينه. طبعا كان في اتصال ما بين أردوغان وترامب امبارح، وطلعت الصحافة التركية، خلونا نرجع شوي للوراء لحتى أجيب لكم التصريح. الصحافة التركية ذكرت أنه إيش جرى بالاتصال، لكن ذكرته من طرف واحد بس. بدنا نجيبه. وين راحت؟ الشباب ابعتوا لي اياه طبعا امبارح، تصريحات الصحافة التركية. مشكلة مئات الرسائل اللي بتجيني، الرسائل الخاصة هي اللي أنا حافظ يعني، بس كنت بدي أحللكم التصريح كلياته من الصحافة التركية. ما موجود من كتر الرسائل اللي عم توصلني. على كل، ذكرت الصحافة التركية بوضوح أنه صار اتصال ما بين أردوغان وما بين ترامب، ويعني ذكروا من طرف واحد شو قال أردوغان لترامب، بس ما ذكروا شو اللي كان جواب ترامب. كان في عدة نقاط. أول شيء ذكر أردوغان أنه أنا قلت لترامب أنه نحن دولة حلفاء ويجب علينا محاربة الإرهاب، يجب علينا محاربة الإرهاب. هنا طبعا مفهوم الإرهاب يختلف ما بين عقلية ترامب وعقلية أردوغان. أردوغان عندما يذكر فيه الإرهاب يعني يذكر الكرد حقيقة، واللي يحاول يقنع سنوات طويلة جدا بمفهومه هو أنه الكرد إرهابيين. طبعا أي حركة تحرر بالعالم يعني بسموها بالإرهابية، وهذا يعني أمر معروف. مفهوم الإرهاب هو مختلف من دولة لدولة، من مكان إلى مكان، ولا يوجد تعريف ثابت للإرهاب. يعني بعطيكم مثلا جورج واشنطن مؤسس الولايات المتحدة الأمريكية كان موضوع على قوائم الإرهاب البريطانية وقتها، ما كانت في ولايات متحدة الأمريكية. نيلسون مانديلا كان موضوع على قوائم الإرهاب وتحول إلى بطل عالمي. غاندي محرر الهند كان موضوع أيضا على قوائم الإرهاب. أغلبية اللي قادة الإسرائيليين اللي أسسوا دولة إسرائيل كانوا كلهم موضوعين على قوائم الإرهاب. ياسر عرفات كان موضوع على قوائم الإرهاب. السيد مسعود البرزاني والسيد جلال الطلباني كانوا موضوعين على قوائم الإرهاب. فمفهوم الإرهاب مختلف تماما أساسا،
وتم تشويه هذا المفهوم بشكل كبير جدا. فأردوغان يعني عندما يقول أنه أنا تحدثت مع ترامب عن الإرهاب، هو نتحدث عن القوى الكردية اللي موجودة. وتحدث أيضا أنه يجب أنه باعتبارنا دولة حلفاء أنه ترجعونا على برنامج الإف 35، ويجب إعطائنا قطع الغيار للإف 16. هلا هون بدي أذكركم بأمر هام للغاية. تتذكروا قضية طيارات الإف 16، ولما طلع الكونغرس ووافق على إعطاء تركيا مقابل أنه تركيا توافق على دخول السويد وفنلندا إلى حلف الناتو. ووقتها أنا قلت لكم أنه هاي الصفقة فاشلة ولن تتم أبدا، لن تتم أبدا. وإجوا ناس كتير قالوا لي ما الكونغرس وافق وكذا، قلت لهم لا يمكن. وبعدها بفترة رجعت قلت لكم أنه تركيا طلبت 35 مليار دولار من البنك المركزي الدولي أو البنك النقد الدولي، وقلت لكم أيضا ما وافقوا لهم على صفقة 35 مليار دولار. وقلت لكم أنه مستحيل تركيا تحصل على 40 طيارة الإف 16 وحتى قطع الغيار لأسباب أنا أعلمها. طيب، كل الناس والمحللين الاستراتيجيين والخرنطعين اللي موجودين على القنوات التلفزيونية وعلى وسائل التواصل الاجتماعي طلعوا قالوا لك خلاص القضية خلصت وتركيا أخذت وانتهى هذا الموضوع ونهائيا. طيب، ما دام تركيا أخذت الإف 16 وقطع الغيار تبع الإف 16 وانتهت القضية، ليش أردوغان يرجع وبيقول لترامب أنت لازم تعطيني إياها؟ بالتصريح تبعه قبل يومين بالتليفون تبعه، ليش بيقول له أنت لازم تعطيني قطع الغيار تبع إف 16 ولازم ترجعني لبرنامج الإف 35؟ صح ولا لا؟ إذا واحد ما أخذ شغلة ليش يرجع يطالب فيها؟ لأنه فشلت فعلا كانت، وتكتم عليها الإعلام وتكتم عليها السياسيين على مستوى العالم كلياته. بس ما حدا انتبه انه بالتصريح هذا، لو ان الاخوة المتابعين الي مدققين على كلامي بوقتها، واللي انا طلعت كتير من الناس انتقدتني فيه، انه انت ايش عم تحكي؟ كونغرس وافق وانتهى الموضوع، ومقابل انه السويد وفنلندا تدخل وكذا. هاي انا برجع بقول لكم صدقت انا وكذبوا كلهم. برجع بقول لكم صدقت انا وكذبوا كلهم. لما بيطلع اردوغان وبيطالب ترامب انه اعطيني قطع الغيار تبع الاف 16 واعطيني طيارات اف 16، معناته ما كانوا مستلمين نهائيا. وتم تكتيم اعلامي على القضيه هاي بشكل كبير من السياسيين والاعلاميين ايضا. هلا انا اللي فهمته من الاتصال اللي حصل، مو اردوغان اللي طالبوا بالاف 16 وقطع الغيار، ولا طالبوا بارجاعه على الاف 35. اللي عاتبه هو ترامب وقال له واعطاه تعليمات ايضا انه انت خرجت ونحن عاقبناك وما اعطيناك اف 16 ولا قطع الغيار تبع الاف 16، واخرجناك من منظومه الاف 35، وقبل يومين ثلاثه طالبناك بقطع اللي موجوده بالاف 35 اللي كانت موجوده في تركيا وقتها. فانت خارج من المعادله. أنت تتحدث عن الإرهاب، لكن مفهوم الإرهاب عندنا مختلف تماما. نحن بالنسبة لنا قوات اللي موجودة الكردية سواء كانت في شمال العراق ولا ما كان موجودة في شرق الفرات ليست قوى إرهابية، وأنت مصمم ومصر على أنه هؤلاء إرهاب. اعكسوا كل الكلام تماما على ترامب اللي قايله لأردوغان، مو اللي أردوغان قايله. طبعا الصحافة التركية طلعت وتحدثت بهذا الموضوع، انه اردوغان هو اللي حكى مع ترامب بهذا الموضوع، نحن دول حلفاء وكنا. لا، ترامب قال له نحن كنا دول حلفاء وانت كنت في حلف الناتو ونحن كنا نقدم لك مساعدات عسكرية
ومساعدات مالية أيضا، وأنت خرجت عن الخط، ونحن اللي وقفنا عليك قطع الغيار لأنك أنت ذهبت وتحالفت مع الروس ضدنا وضد مصالحنا، وأنت مصر أنه القوة اللي نحن متحالفين معها ونحارب الإرهاب بأنها إرهابية، وهذا يضر بعلاقتنا كبلدين. بدك تعرف شلون تقرأ الخبر. بالنسبة للصحافة التركية نقلوا هذا الأخبار كلياتها على أساس أنه بس أردوغان اللي حكى، يعني أردوغان شال السماعة هيك واتصل مع ترامب وقال له الكلام هذا كلام هذا، وترامب ما ذكروا كلمة واحدة شو حكى. طيب هذا ترامب بس كان يعني ياخذ تعليمات من أردوغان وسكروا السماعة وخلص. شو حكى ترامب؟ ما في حقيقة الأمر أنا أعرف شخصية ترامب من اللي شفته أنا ولغة الجسد. ترامب من الشخصيات التي لا تسمح لأحد بالتكلم وجوعان حكي. لن يسمع لأردوغان أبدا، بطبيعته هو اللي بيطلع فيها باللي خطابات وباللقاءات هيك بيحكي. صح ولا لا؟ طبيعته ما بيخلي حدا يحكي. أضرب من الكراد هدول اللي بيطلعوا على الجستات. فهمت علي شلون؟ لا بيخلي حدا يحكي ولا هو بيحكيش. وهو كان يسمع لأردوغان يحكي كل شيء وسكر السماعة وبس هيك. لا، لم يتحدث أردوغان أكثر من 4 أو 5 كلمات المكالمة كلها. الباقي كله كان يحكي فيها ترامب بالمكالمة كلها، وأعطاه كل التعليمات وكل التوبيخات اللي بيحكيها بالعادة. وترامب ما بيستحي، واحد قليل أدب. هو طبيعته واحد قليل أدب ترامب. حقيقة هاي. فوبخوا بالمكالمة كلها، وطلعت الصحافة التركية قالت لك إنه أردوغان هو اللي حكى معاه هيك وقال له هيك ورجعنا حلفاء، ولازم ترجع لنا قطع الاف 16 ولازم ترجع لنا الاف 35 تدخلنا بالمشروع ونرجع نحن مع بعض نقاتل الإرهاب ومن الكلام هذا. لا، كل هذا الكلام عاري عن الصحة تماما. ترامب عمل له بهدلة أخت منيوكي بصراحة، مثل ما بيقولوها بالعامية. عمل له بهدلة مرتبة على التليفون، وبهدلة قال له ليش أنت طلعناك من الاف 16 ونظام الاف 35 وانت كنت حليفنا، وانت مصر انه توقف ضد مصالحنا اللي موجوده في الشرق الاوسط، ولذلك نحن طلعناكم من كل المشاريع الاقتصاديه الموجوده اللي كنا راسمينها للمنطقه كلياتها، فانتم الان خارج المعادله. ومفهوم مقاتله الارهاب بالنسبه لنا وانكم انتم مختلف تماما. واقلبوا الحديث كلياته على شلون حكى ترامب. نفس الحديث اللي نشرته الصحافة التركية اقلبوه شلون عكس تماما. لو قايلوا ترامب راح تلاقوا الحقيقة فيها، راح تلاقوا الحقيقة فيها. نفس هذا هيك تقرأ الخبر بهذا الأسلوب. تقرأ الخبر مو تقرأ من وجهة نظرهم هو وخلص صدقت وتمشي نفس الحديث. لا، بدك تشوف شخصية الرجل الآخر. شخصية الرجل الآخر شخصية هذا مرته طلقته لانه يحكي كثير بالبيت على فكره، مشان تعرفوها. سالوا مرته انه انت ليش طلقتي، ومرته اللي قبلها كمان، ليش طلقتي من جوزك؟ قال لانه جوزي بيحكي كثير وما بيخلي حدا يحكي غيره. راجعوا الصحافه الامريكيه.
جوعان حكي، هو جوعان حكي وجوعان أوامر، وشايف حاله حامل العصاية، وشايف العالم كلياته قطيع، قطيع، وبيمشي القطيع من هون على اليمين وهنيك على اليسار وعلى هنيك على الشمال وهنيك كذا، وهاي بده ياخذ قناة بنما، بده ياخذ جزيرة غرينلاند، بده يحطم الصين، بده يحرق غزة، بده يحرق اليمن، بده يحرق العراق، بده يحرق الدنيا كلياتها. انتظروا الجحيم في كل مكان. هذا هو الحكي تبعه. هذا حكي تبعه دائما. مو قال لك إذا إيران ما رجعت وتفاوضت معانا وقبلت بشروطنا كلياتها سأجعل إيران جحيم؟ ما قال لك غزة عندهم مهلة إذا ما سلموا الأسرى وكذا سأجعلها جحيم؟ ما قال لك اليمن إذا استهدفوا سفننا وما رجعوا سأجعلها جحيم؟ رجل لا يفهم إلا هيك. وقال لك بدي حارب بنما، وقال لك بدي حارب الدنمارك، وبدي اخذ الجرينلاند غصبا عنهم، وبده ياخذ كندا، واذا ما قبلوا الكنديين انه يتوحدوا مع امريكا. هذا هو مفهوم ترامب. بده يسمع لاردوغان اللي بيحكي له نحارب الارهاب ونقعد مع بعض، وهو قاعد ساكت وما بيحكي. ترامب ما بيخلي حدا يحكي. ترامب شخصيته ما بتسمح له انه يخلي حدا يحكي بالاساس. بهدل أردوغان، بهدله بالتليفون وسكر بوجهه وقال له مع السلامة. ما حكى أردوغان كلمة واحدة. أنا بتحداكم إذا يطلعوا المكالمة إذا أردوغان قدر يحكي كلمة واحدة، وعكسوا الآية الصحافة التركية وطلعوا إنه أردوغان حاكي هذا الحكي هذا كله، ولا كلمة إنه ترامب حكاها. هو العكس صحيح تماما، ولا كلمة حكى أردوغان. والأيام القليلة القادمة راح تكشف كل هذا الكلام اللي أنا عم بقول لكم إياه ومدى صحته. وعم نشوف حاليا التغيرات اللي عم بتصير، التغيرات اللي عم بتصير على الأرض. في لقاء يوم الأربعاء القادم ما بين قوات سوريا الديمقراطية وأحمد الشرع، جنرال مظلوم وأحمد الشرع، وعليه أن يقوم بتطبيق كل الاتفاقيات اللي كانت مرسومة والأوامر الأمريكية اللي إجته. الأوامر الأمريكية حصرا. اليوم شفنا التصريحات الفرنسية أيضا بكل وضوح، وكله لازم يتطبق على الأرض. لن يسمح للتمادي التركي كتير. تركيا راح تحاول تدخل مرة تانية وكذا، لكن هناك خطوط رسمت. طبعا أنا اجتني أسئلة كتير امبارح، هل إسرائيل استلمت ملف الأقليات في سوريا؟ هذا كله كلام كذب. هذا كله كلام كذب يتم الترويج له كحرب خاصة، انه الاسرائيليين استلموا الملف. الأقليات هدول الصلعان اللي بيطلعوا العرب اللي مسوين حالهم إسرائيليين، هدول عرب، هدول ما هم إسرائيليين، وبيقولوا لك إسرائيل هي استلمت ملف الأقليات. هو كذب. اللي يستلم الملف، وأنا قبل ما يستلموا الملف جيت وحكيت لكم وقلت لكم فرنسا هي اللي راح تستلم الملف السوري، وأعتقد أنه أغلبيتكم حضر وقتها المحاضرة وقتها لما حكيتها. وفرنسا إلى الآن هي اللي مستلمة الملف السوري بشكل كامل. إسرائيل استلمت ملف الدروز وجنوب سوريا، فرنسا اللي أعطتها إياه، يعني إنه خدي هاي. الساحل راح يستلموا الروس. الصين دخلت على الخط وتضغط على الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا وفرنسا أيضا. يجب إنهاء ملف الإرهابيين التركستانيين والأوغور. هذول خطر على الصين وكانوا يحاربون الصين. هناك حرب، نعم، لكن على المقاتلين الأجانب اللي موجودين ضمن الهيئة. سيتم تصدير قسم آخر من الكتائب الجيش الوطني إلى أوكرانيا. أردوغان وعد ترامب بالتليفون أنه
سيساعد الأوكران في حربهم القادمة، في حرب مع الروس نوعا ما تحسم بعض الأمور قبل مباحثات السلام. فكتايب الجيش الوطني العمشات والقمشات والحمزات وهدول كلياتهم راح يبعثوهم مرة تانية إلى أوكرانيا. احفظوها هاي، راح نرجع لها بعد فترة لما تطلع الأخبار إنه المرتزقة السوريين ذهبوا إلى أوكرانيا مرة تانية، مثل ما تذكروا قضية النيجر اللي حكيت لكم إياه، وبوركينا فاسو، صومال وكردستان، قلت لكم إنه رايحين قبل ما يذكرها الإعلام بفترة طويلة جدا. الآن سيتم تصفية الكتائب اللي موجودة بالنسبة لتركيا، واللي هي بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية غير مرغوب فيها، وجعلهم مرتزقة. شيء المهم فيه أنه راح يروح قسم على أوكرانيا. القسم الآخر في مكانات أخرى راح أقول لكم إياه بعدين، مو هلا، لكن الآن راح ياخذوا قسم على أوكرانيا كمرتزقة، ويجب إنهاء ملف الباقي، وهي حقيقة بالتعاون مع أحمد الشر اللي هو راح يدخل بثلاثة مع القوى الكردية لمحاربة القوى الإرهابية الأخرى اللي موجودة، وهي راح تجي بعد فترة مو الآن. القسم الآخر الهام راح يدخل العراق، يعيد هيكلية القرى الإرهابية الموجودة على العراق. لذلك أنا بعثت التحذير لكردستان قبل 3 أشهر 4 أشهر قبل حتى يسقط بشار. قلت لكم يجب أن تكونوا جاهزين ومهيئين وبشكل قوي جدا، خصوصا عسكريا، لأنه سيتم ضرب الأسود بالأسود. سيتم ضرب الأسود بالأسود. الأسود اللي هو الرايات السود اللي محسوبة على التنظيمات الراديكالية السنية، مع الرايات السود أو الحمراء اللي بيكتبوا عليها يا حسين، الرايات الراديكالية الشيعية. فسيتم ضربها اثنيناتها مع بعض. ورح نشوف بالعراق تغيرات كبيرة جدا، لأنه سيتم الاعتماد الآن من الدول الغربية على التنظيمات الراديكالية الإرهابية لضرب تنظيمات أخرى معادية إلها. وهاي السياسة تقوم فيها الدول الغربية بشكل كبير، مثل ما كانوا سامحين لإيران أنه تتمدد بالأذرع تبعيتها في المنطقة كلياتها تحت إشرافهم، راح يستبدلوها الآن بالقوى الراديكالية السنية وضرب تلك القوى أيضا بإشرافهم. إلى هون بكون انتهيت من الجزء الثاني أيضا من حلقة اليوم. راح أخذ شوي جستات قبل ما أسكر ونشوف بعض الآراء، إذا في أسئلة مهمة نجاوب عليها. وبقية الحديث له تكملة الأيام القليلة القادمة، راح نشرح فيها أكتر. طيب خلونا نشوف